السلام عليكم. السلطات الامنية في القرية تاع شراقه وين يخدموا les cartes grises، عندنا وحده اسمها، اللقب تاعها عبد القادر ياسمين، صاحبة نسرين اللي هضرت عليها، غير كيما تخدم التزوير ثانيك. صاحبة نسرين بن دريس هي تخدم contrôle في les cartes grises في القرية تاع شراقة، تخدم التزوير واستعمال المزور كيما نسرين بن دريس، تخدم تاع المجاهدين les cartes grises حتى hors ولاية، les permis كي يكونوا hors ولاية، زعما السيد يكون من البليدة هي ترجع له ال permis تاعو من 16. كانت متزوجة وطلقت وعاودت الزواج مع السطايفي، من بعد عاودت طلقت مع السطايفي، من بعد ولات لي غير بالفاتحة. و le 10، شو نعطيكم واحد la date، السلطات الأمنية تحققوا معاها تلقاو العجب العجاب. و le 10، تبعوني مليحة، ديسمبر 2025 كانت عندها 208 2014، وفي نفس اليوم تاع le 10 ديسمبر 2025 عطات الدراهم لهذا السطايفي اللي ولات ليه غير بالفاتحة، عطات له الدراهم راح شرا لها Clio 4 GT Line 2018. كي كتبها باراها على اسمه باه ما يفيقولهاش باللي عندها زوج طوموبيلات. من بعد جاب لها فما للقريه من تخدم les cartes grises sur place، بارا لها السيارة فما على اسمها Clio 4 هذه، وعاودت بارات له 208 على اسمه باه ما يفيقوش باللي عندها زوج سيارات. من بعد زادت خرجت carte grise تاع Clio 4 على اسمها، وهي في القانون حتى تخرج ال carte grise بالاسم تاعو هو نبيل سطايفي باه يقدر يعاود يديرها لها على اسمها. تسمى هنا تزوير، هاو التزوير يثبت الاجرام نتاعها خويا شميسو. وكيف تخلصي غير 4 ملايين، عندك زوج سيارات القيمة تاعهم قريب 700 المليون؟ من أين لك هذا يا عبد القادر ياسمين؟ هاي نزيدو لك، معليش ما نزيدو لكش، معليش نروحوا لك دوكا غير الذهب برك، نروحوا لك الممتلكات. الذهب اللي عندك فايت 200 مليون. كي كنتي تجي جديدة للبلديه كنتي تجي خاتم ماشي دايراتو، ما كان عندك والو، لا دراهم لا والو. دوكا درتي الدراهم ما دراهم الرشوة ودراهم les cartes grises، شريتي كل هذا الذهب وكل هذه السيارات، حتى داركم القصر هذاك اللي عندك في Grand شراقة كل شيء معاود بالرشوة sophistiquée. المهم راني درت لك الفيديو هذا اليوم تاع 3 دقائق، وغدوة راني نزيد ندير لك فيديو نكمل لك حكايتك وراهي يا بنت الحرام. والسلطات الأمنية في شراقة وخارج شراقة عندنا ثقة فيكم. تحية الجزائر.